اصدقائي، اليوم شوفوا شنو جايب الجهالي، ما حد يدري بيها، وراح اقول وين جهالي واشوف من اول واحد يجي. شوفوا هاي ما اعرف شنو، تعرفونها؟ كتبوا لنا بالتعليقات. وين جهالي؟ وين جهالي؟ ها شنو؟ وين واقفين؟ بس يوسف ما اجى، وين يوسف؟ ها شنو؟ هاي وين واقفين انتم؟ ملاعين. هاقا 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 قاعدين. هذا جبنا هاي منا. شوفوا شباب، جبت لهم هاي، راح نجربها ونشوف شنو طعمها. شوفوا اللي مجربها يكتب لنا. هاي ايطالية. بسم الله. جت لنا شخصيا. والله ايطالية، من ايطاليا. شوفوا شوفوا، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اوبو، اوقف اوقف اوقف. pistachio. هذا pistachio، هذا شنو؟ هذا هاي شنو؟ انا اخضر، انا باخذ هذا برتقالي. هذا شنو؟ هذا هذا فراولة. هذا شنو؟ هذا كاكاو، هذا ليمون. هذا ليمون. وهذا كراميل. كراميل، okay. تاع اخضر لونها وردي. وهذا فانيل. okay، اول ما راح نبدي نذوق شنو؟ pistachio. طبعا انا اللي اذوق، اوقف، لا حد يذوق، هذا اليوم جايبها لي. توزع علي. pistachio. نسوي ديله، ما يذوق ال pistachio. أنت. امسك امسك امسك، ونسوي ديله، ابو حمود يريدها ما يذوق. صدق والله مو كلها. أنا كبيرة، أنا كبيرة، أنا كبيرة. okay، نورا هم تريد تذوق. okay نورا، نعطيها من مالك. بسم الله. طعمه كيك. okay، طعم ال pistachio. شوية كيك. روعة روعة، الطعم خرافي. pistachio بالضبط. بس ليمون. اوقف. ليمون. هسه منو شنو نذوق؟ هذا. نذوق فراولة. فراولة؟ يلا نورا ذوقي. انا اختار مالتي. عندنا. طبعا هي هذني الشباب وراي. نذوق الفراولة. رجعوا لمكانكم. فراولة؟ إيه. امسك. هسه ما امسك. شوفني. امسكي، راح نسوي لها ديله بالكني. عاد اختار كبيرة. ها؟ كبيرة. امسكي نورة. انا. امسكي يوسف. والله. الثانية نقصها. انا واحدة كبيرة من جوا. حمود يريد كبيرة، دم يا تريدها. ثانية. wow، رهيبة يا طعم هذا، أول مرة أجرب هيك شغلة. اول مرة كلش طيبة. طيبة طيبة. كلش حامض. الوانها كلش حلوة. حامضة. طني بعد، طني بعد. هسه راح نجرب يا لون. نجرب كاكاو، كاكاو. كاكاو؟ كاكاو. امسك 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 امسك، رجعها رجعها على اساس سرقات. امسك، راح نسوي نقسم. بسم الله. شوف شوف. لذيذ. شكله زيتون. هذا يوسف، بالله تعال حموده. شكرا. يلا. انت تبلع بدون كل شيء، انت تبلع بدون كل شيء، مسكين نوره بس يبلع. لأنها نوتيلا. نوتيلا. هسه نجرب. كاكاو نوتيلا. هاك نوره جربي. صارت مغرى احسن. بس الفراوله اطيب. لا. سوالف الفراولة. كاكاو. أطيب شيء. عندي فراوله طيبة. ما رهيبة. هسه يا طعم، هسه دور حمودي يختار. يا طعم نجرب. هاي؟ كلها نوتيلا كلش طيب. امسك بس حمودي. الفراولة لحد الآن ما فيها أكثر مني. امسك. انا عندي الفراوله. وأنا هم. هسه هاي حمودي هذا ليمون، اختارها. هذا ليمون. ليمون. نشوف حمودي. مو دورك حمودي. حمودي يلا خلينا نشوف شلون ردة فعله. هسه دوري. شوف بسم الله ليمون. حامض صح؟ أو؟ طيب اعطيه من الكاكاو والله. أعطيه من الفراولة؟ بس الفراولة مرتبة أولى. صدق. شنو بعد؟ نقص بعد وحدة. بسم الله. نور انت ما طالعة. نسوي هيك. منو اللي اختار؟ تمام. نورة ما اخذت؟ إيه. هات نورة ذول. هسه دور بابا وماما. هذني. هسه دور ماما عودية. راح ما نجربهن، okay؟ ها؟ يلا bye، اذا كلهن لي bye. لا تنسون تخلون اشتراك بالقناه. bye، نحبكم.